السادة أعدائي سلام الله ورحمة وبركة، تخصكم عدو عدو وتعمكم نفر نفر. صديقي اللدود يعجز يدرك اللي مدركه، يعجز يصيد الظبي ابو قرنين والريم العفر. صحيح عنده بندق حلوى ورغبه وشركه، لكن حظه ما شوى الدعوة تبي حظ وظفر. يا قرب شبحه لو يجمرك كان ما له جمركه، واقرب مثل لو مسكنا في الحفر قنصف الحفر. إذا تواجهنا ما سم مواجهتنا معركة، لأن المعارك من جبت الأبطال وابن الكرفر. فإن شفت في شر الأوادم غش ولا فبركة، فتذكر انك في الحياة الزايلة على سفر. سلام عليكم.